السلام عليكم ورحمة الله. تحية لكم جميعا. سأخصص هذا الشريط لتلاميذ وتلميذات مستوى الثانية بكالوريا، بحكم أنهم مقبلون على امتحانات يعني نهاية السنة الدراسية، امتحان الإشهادي الوطني. ويعنيني أن أرشد هؤلاء إلى كيفية التعاطي مع الوضعية الاختبارية اللي كتعلق بمادة الفلسفة أساسا. طبعا الامتحان هو تحصيل حاصل، وبالتالي يعني لا داعي يعني أننا نهزل الكثير من الهم والكثير من القلق، على اعتبار أنه يعني جزء لا يتجزأ من العملية التقويمية ديال اللي كتتم طيلة السنة الدراسية. بمعنى يعني بحال الامتحان الوطني، بحال الامتحان ديال المراقبة المستمرة، وبالتالي فهو تحصيل حاصل. طبعا هناك وضعية استثنائية بحكم هذا الوباء وهذا يعني الحالة اللي عشناها يعني هاد الشهرين ولا 3 شهور الأخيرة. نتمنى يعني إن شاء الله نتجاوزوها عما قريب، ولكن في جميع الأحوال أنا غادي نعطيكم بعض الخطوات المنهجية اللي من المفروض أن الكتابة الإنشائية الفلسفية ديالكم تكون كتنضبط لهذه القواعد ولهذه يعني التوجيهات. متفقين؟ دونك غنبداو بالمراحل الأساسية اللي من المفروض أن الكتابة الإنشائية تنضبط لها. المرحلة الأولى غنسميوها مرحلة الفهم، والمرحلة الثانية هي مرحلة التحليل، والمرحلة الثالثة هي مرحلة المناقشة، ثم المرحلة الرابعة هي مرحلة التركيب. يعني كل كتابة إنشائية لا تستوفي هذه العناصر هي كتابة غير مكتملة، وبالتالي من المفروض أن يجتهد المترشح أو التلميذ أو المتعلم من أجل أن تحضر هذه المراحل يعني أثناء تحرير المادة يعني الإنشائية ديالو في الامتحان الوطني. هذه المسألة طبعا كتتعلق بالثانية بكالوريا جميع المسالك، سواء الآداب أو العلوم الفيزيائية أو العلوم الرياضية أو العلوم الإنسانية أو حتى المسالك الأخرى التقنية. يعني مرحلة الفهم اللي غادي نبداو بها هي المرحلة اللي غيحاول فيها المترشح يحدد لنا الإطار المجالي والإطار الإشكالي للوضعية الاختبارية ديالو. طبعا كاين 3 ديال الوضعيات اللي كيختار المترشح وحده منهم، إما الاشتغال على نص فلسفي، أو الاشتغال على سؤال فلسفي، أو الاشتغال على قولة فلسفية. في جميع الأحوال المرحلة ديال الفهم كتفرض علينا دائما أننا نأطروا النص ديالنا أو نأطروا السؤال ديالنا أو نأطروا يعني القولة. كنقصدوا بالتأطير هو أننا نحددوا يعني في أي مجزوءة وفي أي مفهوم يعني يندرج هذا النص أو هذا السؤال أو هذا القولة. ثم أيضا نأطروا هذا النص ديالنا أو القولة أو السؤال يعني إشكاليا، بمعنى تحديد الإطار الإشكالي. وحينما أقول الإشكالية أنا أقصد بها أولا كقضية، ثم أنتقل من مستوى الإشكالية كقضية إلى مستوى الإشكالية كأسئلة أصرفها، معنى على شكل استفهامات وعلى شكل تساؤلات. أولا القضية التي يطرحها الناس باعتبارها إشكالية، ثم هذه الإشكالية أصرفها في أسئلة. مثلا نعطيكم مثال، كنقولوا باغ اكزومبل النص كيطرح إشكالية تتعلق بمصدر هوية الشخص. لاحظ معايا أن الإشكالية هنا ما فيهاش علامة استفهام كقضية، ولكن أستطيع أن أصرف هذه القضية يعني على شكل مفارقات فلسفية. كأن أقول مثلا ما الشخص، ما الهوية، يعني كيف تتحدد هوية الشخص، هل هي ثابتة أم متحولة، هل كذا، هل مركبة أم أحادية البعد، إلى آخره. يعني القضية أنتقل منها إلى المستوى الإشكالي التساؤلي انطلاقا من المفارقة، وكل إشكالية فلسفية إلا وتثير مفارقة.
ثم أنتقل إلى مستوى التحليل. التحليل هنا أيضا يتضمن عناصر أساسية. أولا أعرض أطروحة النص. كل نص فلسفي إلا ويتضمن أطروحة. الفكرة اللي كيحاول صاحب النص أنه يدافع عليها. هذه الفكرة طبعا سأعمل على شرحها. شرح الفكرة هو الاشتغال على الأفكار ديال النص والاشتغال على المفاهيم أيضا ديال النص. يعني كأنني سأعيد صياغة النص بأسلوبي بطريقتي الخاصة في حدود مثلا واحد 6 ولا 7 ولا 8 ولا 10 ديال السطور حسب يعني الحجم ديال النص اللي أنا كنشتغل عليه أصلا. ثم كنتقل إلى البنية المفاهيمية. طبعا المفاهيم هي من بين الخطوات الرئيسية في بناء النص الفلسفي، لأن لا قيمة لنص فلسفي بدون مفاهيم. وجيل دولوز يقول الفلسفة هي إبداع المفاهيم. ثم البنية الحجاجية. البنية الحجاجية هي الأساليب والوسائل التي يعتمدها صاحب النص لتدعيم أطروحته. مثلا كأنني سأقول: لكن إلى أي حد أو كيف يدافع صاحب النص عن أطروحته؟ طبعا للدفاع عن أطروحته استثمر أو وظف صاحب النص مجموعة من الأساليب الحجاجية. والأساليب الحجاجية أو الآليات الحجاجية أو هذه التقنية الحجاجية أراعي فيها ما يرتبط بالجانب الاستدلالي والبرهاني والمنطقي، وأيضا أراعي الجانب البلاغي والأساليب الأخرى المرتبطة به. ثم أنتقل إلى مرحلة المناقشة. لاحظ معي على أننا نشتغل بطريقة تسلسلية وكأننا نمسك واحد السبحة، واحد التسبيح، أننا ننتقل من حبة إلى حبة بطريقة متصلة وبدون انقطاع. أن الكتابة ديالي في نهاية المطاف ستكون كتابة متصلة بدون انقطاع. مرحلة المناقشة هي مرحلة الاشتغال خارج النص أو خارج القولة، لأنني سأستحضر التصورات الأخرى التي يعني سأناقش انطلاقا منها التصور أو الفكرة الواردة في النص أو الواردة في الأطروحة. وسأبدأ طبعا ب يعني توضيح قيمة الأطروحة، بمعنى أن أستعرض مثلا أطروحة مؤيدة، أطروحة مدعمة، أطروحة معززة، ثم بعدها أطروحة معارضة وأطروحة مفندة، أي موقف مخالف. يهمنا في المناقشة الفلسفية هي المواقف والتصورات ديال الفلاسفة التي ستغني التصور الوارد في النص أو في القولة الفلسفية. طبعا بعد هذه المرحلة الثالثة، مرحلة المناقشة، تأتي مرحلة التركيب. مرحلة التركيب هي مرحلة يمكن أن أقول بأنها تستوفي أو ينبغي أن تستوفي 3 عناصر أساسية. 3 عناصر أساسية. العنصر الأول هو أنني ألخص ما سبق، يعني آتي على ذكر مثلا التصورات السابقة مختصرة، ثم أستنتج منها رأيي الشخصي. لاحظ معي أنني انتقلت من مستوى عام إلى مستوى خاص. كأنني سأقول مثلا يمكن القول أو مما سبق يمكن القول بأن الإشكالية المرتبطة بموضوع مثلا بهوية الشخص، مثلا مجموعة من التصورات الفلسفية كذا كذا كذا، ومنه يمكن القول أو ومن هذا نستنتج أن، بمعنى أن استنتاجك هنا هو استنتاج شخصي يختلف من مترشح من تلميذ لآخر. هنا يظهر الإبداع، لأن الجانب الإبداعي من المفروض أن نلمسه في الكتابة. التميز حتى في المرحلة الأولى ديال الفهم، باش ما تكونش كتابة نمطية ونعاودوا هذاك الشيء اللي كيتعاود دائما وباستمرار يتأطر النص أو يندرج النص. نفضل أن المترشح مثلا يدير لنا واحد التأطير، واحد التمهيد. قد يكون تمهيدا يرتبط مثلا بتعريف الوضع البشري، بتعريف تحديد مفهوم الشخص، ثم ينتقل منه إلى تحديد الإطار. بمعنى هذا جانب إبداعي وجانب مهاراتي يؤكد تميز مترشح عن آخر. إذن التركيب هناك تلخيص
وهناك استنتاج شخصي، وهناك سؤال معلق مفتوح. السؤال المفتوح أو السؤال المعلق يؤكد لنا على أن الإشكالية الفلسفية التي نحن بصدد مثلا تحليلها ومناقشتها تفتحنا على أفق تفكير إضافي، أفق تفكير آخر. إلا كنا كنتكلموا مثلا على هوية الشخص، حنا كنقولوا أن هوية الشخص مثلا انتهينا في الاستنتاج إلى أن هوية الشخص مركبة مما هو عقلاني، ومعنى أن التطابق هنا يرتبط بالإنسان ككائن عاقل، ككائن له إحساس وشعور، ككائن يعني يرتبط ببعد أخلاقي، ككائن يعيش مع الآخر، ككائن يعني هوية مركبة. هنا أقول إذا كانت هوية الشخص مثلا مركبة، هل يمكن القول بأن قيمة الشخص أيضا ترتبط بهذا الجانب المركب أو بهذا الجانب، بهذا البعد المركب؟ لاحظوا معي أننا انتقلنا من محور الهوية والشخص إلى محور القيمة. إلا كنا كنشتغل مثلا في الغير، وصلنا لواحد الاستنتاج أن الغير موجود، مثلا قلنا بأن الغير موجود. إذا كان الغير موجود هل يمكن معرفته؟ لاحظوا معي أننا انتقلنا من وجود الغير إلى معرفة الغير، أو من معرفة الغير إلى علاقة مع الغير. إذا استطعنا أو إذا كان بإمكاننا أن نعرف الغير كذات مثلا واعية مفكرة حرة عاقلة إلى آخره، هل يمكن أن نبني علاقة معه؟ دائما في مرحلة التركيب هناك انتقال من مستوى يعني أول إلى مستوى ثاني. المستوى الثاني يؤكد على أن هناك تفكير فلسفي يعني مفعم بالحيوية، بمعنى أنه في كل مرة نكون أمام إشكال فلسفي جديد، بمعنى أن التفكير الفلسفي تفكير سيروراتي، حتى لا نقول أن هناك جواب. في كثير من الأحيان نقول كجواب على هذا الإشكال. نحن لا نقدم جواب، لأن الجواب لا يمكن أن نقول هناك جواب قطعي. هناك تصورات، هناك مواقف، هناك أطروحات. يعني هذه العناصر الأساسية لكتابة موضوع فلسفي إنشائي. نعود: مرحلة الفهم، مرحلة التحليل، مرحلة المناقشة، ومرحلة التركيب. هذه العناصر 4 كل عنصر تحت منه عناصر. مرحلة الفهم: التأطير المجالي والتأطير الإشكالي، أسئلة إشكالية. مرحلة التحليل: عرض الأطروحة أي الفكرة لكي يدافع عليها صاحب النص، ثم شرحها انطلاقا من الأفكار الأساسية جزئية ومنطلاقا من المفاهيم، ثم البنية المفاهيمية. مثلا نقول لتدعيم أطروحته وظف صاحب النص مجموعة من المفاهيم كذا كذا إلى آخره، وبلا ما نشرحه شي مشكل. ثم البنية الحجاجية وللدفاع عن أطروحته، لأن البنية الحجاجية أو الأساليب الحجاجية والوسائل الحجاجية والتقنيات الحجاجية هي من أجل الإقناع. لا قيمة لنص فلسفي أو لقولة فلسفية مثلا بدون إقناع، لأن حتى القولة الفلسفية أحيانا كتكون قولة يعني فيها جملة أو جملتين أو 3 العبارات إلى آخره، بمعنى أحيانا كتكون فيها هذه العناصر الحجاجية. ثم أنتقل إلى المناقشة، وفي المناقشة أغادر النص من أجل أن أستحضر المواقف والتصورات من خارج النص. أيضا هنا سأراكم أو سأبحث عن معارفي ويعني ما راكمته من أفكار ومواقف وتصورات. لكن ما أؤكد عليه هذه المسألة أساسية، وهو أن الكم المعرفي ليس هو الأساسي بالدرجة الأولى، وإنما ينبغي أن ننظم المعارف ديالنا وأن نضعها في قالب يستوعب العناصر التي تحدثت عنها. إذن العقل المنظم خير من العقل الممتلئ. وقد يتميز تلميذ أو مترشح
ليس لأنه استعرض مواقف وتصورات، وإنما لأن هذاك المواقف اللي عنده ولو في محدوديتها استطاع أن يجعلها يعني داخل واحد القالب منهجي يستوعب ويتماشى مع العناصر التي نعتمدها أو التي نصر على أن يعني يتضمنها الإنشاء الفلسفي أثناء عملية التقويم. إذن هذا ما يتعلق يعني باختصار، وممكن يكون نزيدو نفصلوا في هذه المسألة أساسية، في هذه المسألة يعني بشكل كبير. وطبعا الأساتذة ديالكم راه غادي يكونوا وضحوا لكم هذه الجوانب. ربما يكون شي اختلافات، ولكن كيبقى الجوهر الرئيسي دائما هو نفسه. كنتمنى لكم يعني حظ سعيد وبالتوفيق إن شاء الله. وإذا كانت شي حاجة مازال تحتاج إلى توضيح يعني يمكن الاتصال، أنا راه الإشارة. تحية، والسلام عليكم.